وبه قال حدثنا حنان قال حدثنا كل حسن بن رشاد بن حوشب بن عبد الرحمن بن غنم عن ابي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل يا عبادي كلكم ضال الا من هديت. ولمولانا صاحب ذكر هدايت اسباب استرجي لا سنة وقول دجاور الله ده هدايت سبب قلب سليمة دجاور ده هدايت اسباب نظر في آلاء الله وداغين عبرت اشتدي دجاور الله ده هدايت سبب پیغمبر او داغن نائبین دی او قرآن دی و معجزات و دین طول اللہ پیدا الا من هدیت و عام شقا یودا چه فطرت ما من مولود الا یودر الفطرة وذلك اللہ فطرت واجه اسباب ورد ہدایت والمحیاء کی وفي أنفسكم فلا تبصرون وآفاقكم وسلوني كالهدى معنى هداية معنى هو هداية بالكل اللهم إنا نسألك الهدى والتقى هدى لا نقع خدای زمون لك يا مصرف القلوب صرف قلبي إلى طاعتك أهدكم لبطال هدايتكم إراءة الطريق نسأل إيصال إلى المطلوب دعوت توکم وکلکم فقیر مورنا چی پیدا جو جامع نوا مورنا چی پیدا جو اسمنو الا من اغنیت دمون پسینہ کی پیور لما پیدا کرد جامع و تمام ورکلان رزق ارسل اللہ راسی فسلونی ما نسوالو کے دبتا سول رزق ترکم اللہم انا نسألوک رزقا حلالا واسعا وکلکم مظلم الا من عافیتو گناہ سوک لاسیگی خامخا نظر دی لگی گی خامخا النبی سر خبر تصورات فاحشت خامخا لدی الا من عافیت مگر جتم تگنا دو ساتم یا معافیکم اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا ومن علم منکم اغسو کے علم لرستاذ لجل خاوت قدرت ومغفرت ورده دائرہ الحمدللہ زمون دائرہ مشتا جلہ ومغفرت آلہ دے فاستغفرني زمانه بخنو غفتن غفرت له ولا أبالي زي بخنو پروان لرم ولی جانا يريقمنا جانا مجبولا نمستريك يغمبنا اللهم إنا نسألك المغفرة اللهم اغفر لنا خطايانا وذنوبنا ومعاصينا يا رب العالمين ولو أن أولكم وآخركم أزدادك مرات الاستيعاب وحيكم وميتكم ولا خلقكم دالتان تاكيدات وحيكم وميتكم وربكم ويابسكم يا مراد مسلمان والا يابسنا كافر ولا كفر ذي محمول کا يا ربنا مراد ذاكرين ولا يابسنا غير ذاكرين واخلا رتبنا علماء واخلا يابسنا جهلا واخلا اجتمعوا كجمشي يا رتبنا مراد جمدي والا لا شكم زبي الأرواح يابسنا غير ذي روح والا وفرد محمول کا قد جمشي على أتقى قلب عبد من عبادي ټول جمشي پڑے پرهیزګار بده یو بدل بندگانو لما ټول الله سجیل کده رسول الله مبارک ټول الله سجیل کده حضرت ابوبکر صدیق ما زاد ذلك في ملك جناح بعوضا اما بادشاہ کی دما کی دغه برابر جاتی نشي کوله رسوم تر دستا عبادت ما ته پیدا نظر ورای دغه ټول ما مل بادشاہی دا ار سجی زما بادشاہی دا زما ته پیدا هیڅ زما بادشاہی کی د کوئی عبادت پتا کوم دین نه زما بادشاہی جاته شي یا وذر زما چې راځي ټول ولو ان اولکم واخرکم وحيكم وميتكم وربكم ويابسكم اجمع ولا اشقى قلب عبد وډیر سپیرل یو بدل بندگان زما د ابو جهل پشانشي د فرعون پشانشي بلکې د ابلیس پشانشي ما نقص ذلك من ملك جناح بعوضا ما نقصان نشي رسولي زما بادشاہ کی پوری فرق نشي راوستي ہمارا مطلب نہیں کہ زما عبادتوں کے زما بادشاہی کمی کی یا باب عبادت زیادہ شي ولو ان اولكم واخركم وحيكم وميتكم وربكم ويابسكم اجتمعوا في صعيد واحد كذا كل بيوم میدان کی جمشی وسأل كل انسان منكم ما بلغت امنيته او دا سوالوں کی آرزو ہے وترسیگی ناممکنات کے سوال کی امنیہ مانا دا کہ حصول ممکن نہ دے اور ناممکنات جو مانا غواړي ار یو سړی و چې مانا دنیا په سرجا درا کا الله ار یو سړی هغه غواړي
أرسائل دور كما سأل سيوغتل ما نقص ذلك من ملكي أما باتعي كمينا ولي إلا مگر دمرنا ولي فما لو أن أحدكم مر بالبحر يوصلي بدرياب کی شبه فمسفيه إبرة أو استقبك خوبكي ثم رفعها إليه ذات پورتك داسو داتا قمر كمينا ولي نفعون كدا كمينا دي تو کوئی دا یو تشبیه ورکی اور کدی تا کمی نوی نو کمی ناولی ذالک بأنی جواد ماذا توجه بردا شد غلط نکلے شوید جواد بنائے جواد سخیما ما واجد المندن کیما ارسل سرشتدی ماجد دمجلو دپلوی خامن دیما اس سلطما خدا یا قدرت تنسیگی افعل ما ارید جس ارادہ کو مغکم ما بانی سب مجبورہ قول کی نشتا چانا یرے گمنا چانا شرمے گمنا حتائی کلام استڑکے گمنے اکنویما عذابی کلام اکنویما انما امری لشیئن اذا اردت ان اقول له کن چوئے فیکون کیگی نمود اللہ نمدہ غصوان دو ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وتوفنا مع الأبرار اللهم ربنا آمنا بك اللهم ربنا آمنا بك عليك توكلنا وإليك أنبنا واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا واغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأنت على كل شيء قدير اللهم ربنا إنك عفو كريم اللهم كلنا مذنب كلنا مخطئ كلنا خطاء يا رب العالمين رفعنا إليك أيدينا يا رب العالمين إليك لا ملجأ منك إلا إليك لا ملجأ منك إلا إليك أنت مأوانا أنت ملجأنا يا رب العالمين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا من كلامه كن يا من كلامه كن يا من يحب العفو يا من يحب العفو يا غفور يا كريم يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا أول يا آخر يا أول يا آخر يا أول يا آخر يا رحيم يا ودود يا كريم يا كريم يا كريم يا عفو يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام يا من أنت أرحم بعبادك من الأم بولدها يا رب العالمين أنت أرحم بعبادك أنت أرحم بعبادك أنت أرحم بعبادك من الأم بولدها يا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين أنت الواجد الماجد أنت الواجد الماجد أنت السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر نواسينا بيدك يا رب العالمين نحن الفقراء وأنت الغني يا رب العالمين نحن الفقراء وأنت الغني نحن الفقراء وأنت الغني وأكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ويا عزيز يا جبار يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين رفعنا أيدينا نحن مذنبين مخطئين خطاؤون يا رب العالمين ويا أكرم الأكرمين نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وباسمك الأعظم الذي سأل به النبيون والمرسلون والصالحون نسألك بأسمائك الحسنى الذي إذا سئل بك أجبت يا رب العالمين نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وباسمك الأعظم الذي أنت به أعلم لا إله إلا أنت وحدك لا إله إلا أنت الرحمن الرحيم لا إله إلا أنت الكريم الوهاب لا إله إلا أنت العفو القدير لا إله إلا أنت الكريم الودود لا إله إلا أنت الأول والآخر لا إله إلا أنت الظاهر والباطن لا إله إلا أنت بيدك الخير تحيي وتميت إليك ترجع الأمور رفعنا إليك أيدينا نواسينا بيدك ونواسي آبائنا وأمهاتنا وأخواتنا وإخوانك
ذلك ما عندك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا خطايانا، اللهم اغفر لنا سيئاتنا، اللهم اغفر لنا سرائرنا وكبائرنا، اللهم اغفر لنا ما لك علينا من حقوق، اللهم تحمل منا ما لعبادك علينا من حقوق يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا، نحن فقراء وأنت الغني يا رب العالمين، أنت العفو القدير. أخبرنا يا رب العالمين بلسان نبيك اليوم والآن في حديث الترمذي يا رب العالمين، لنا نسألك يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا رضوانك، اللهم أنزل علينا رضوانك، اللهم أنزل علينا رضوانك يا رب العالمين. اللهم ارض عنا، اللهم ارض عنا، اللهم لا تؤاخذنا بعقابك وذنوبك يا رب العالمين. اللهم لا تعذبنا بعقابك يا رب العالمين، اللهم لا تعذبنا بعقابك يا رب العالمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا يا رب العالمين. اللهم املأ أيدينا من كل خير يا رب العالمين، اللهم املأ أيدينا من كل خير يا رب العالمين. اللهم أعذنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، اللهم أعذنا من شر الخلائق وشر الشياطين وشركهم يا رب العالمين. اللهم أعذنا من سحر الساحرين، اللهم أعذنا من كيد الكائدين، اللهم احفظنا من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بسوء وكيد ومكر فرد كيدهم وسوءهم ومكرهم في نحورهم يا رب العالمين. اللهم من أرادنا بكيد وسوء ومكر فرد كيدهم ومكرهم في نحورهم يا رب العالمين. اللهم من أراد أولادنا ومن أراد أحباءنا، اللهم من أراد طلابنا، اللهم من أراد طلابنا، اللهم من أراد طلابنا هؤلاء المساكين الفقراء السعالين بكيد ومكر وسوء يا رب العالمين، فرد كيدهم ومكرهم وسوءهم في نحورهم، وخذهم أخذ عزيز مقتدر، وخذهم أخذ عزيز مقتدر، وخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا ومن فوقنا ومن تحتنا ومن أيماننا ومن شمائلنا يا رب العالمين. اللهم احفظنا من كل كيد يا رب العالمين، اللهم احفظنا من شر الخلائق يا رب العالمين، اللهم احفظنا من فوقنا وتحتنا يا رب العالمين. اللهم من غفرته فلا مانع، اللهم من غفرته فلا مانع. اللهم أنت الكريم الجواد، اللهم أنت الرحيم الودود. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا في هذه الساعة يا رب العالمين. اللهم لا تخيبنا، اللهم لا تخيبنا، اللهم لا تخيبنا. اللهم اغفر لنا في هذه الساعة، واغفر لوالدينا، واغفر لوالدينا ولأقاربنا ولأموات المسلمين يا رب العالمين، وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الكريم الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته.
عافيت ولا مبتلا إلا عافيت ولا مبتلا إلا عافيت ولا ضالا إلا هديت ولا ضالا إلا هديت ولا ضالا إلا هديت ولا أسيرا إلا فككت ولا أسيرا إلا فككت ولا أسيرا إلا فككت ولا ميتا إلا غفرت ولا ميتا إلا غفرت ولا ميتا إلا غفرت ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رحمة ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان اللهم حبب إلينا الإيمان اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا يا رب العالمين. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم إنا تبنا إليك يا رب العالمين فاغفر لنا وارحمنا وأكرمنا ولا تعذبنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضوانك اللهم إنا نسألك سهل الموت اللهم إنا نسألك رحمتك ما بعد الموت. اللهم أعذنا من عذاب القبر ومن فتنة القبر ومن فتنة المحيا والممات. اللهم يا رب العالمين اللهم يا رب العالمين اللهم يا رب العالمين أنزل تحت لواء نبيك يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم تقبل منا هذا الدعاء اللهم تقبل منا هذا الدعاء في هذه الساعة في دروس أحاديثك المباركة. اللهم يا رب العالمين من علينا بإحساناتك وامتنانك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا شاكرين لك ذاكرين لك مخبتين إليك منيبين إليك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا متضرعين إليك توابين إليك يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من الكبر والرياء والسمعة والشرك والنفاق يا رب العالمين. ويا غياث المستغيثين ويا قاضي الحاجات إنا ندعوك عليك الطغيان يا رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك نسألك أسباب مغفرتك ونعوذ بك من أسباب عصيانك ونعوذ بك من المعاصي كلها ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب عبادك يا رب العالمين. اللهم احفظ بلادنا اللهم اصحح مبحث اللهم احفظ مملكتنا اللهم احفظ الباكستان وافغانستان وكل بلاد المسلمين يا رب العالمين ويا اكرم الاكرمين. وصلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.